نموت عليه، قط يدير لي 100 وناخذه، ولكن الواحد راه خايف من رب العالمين. هذا الشيء اللي راه مخوفنا، يجيب لك كاش مرض ولا ما تحسش كاع ربي كيفاش يبتليك باش يعلمك درس. والله لا العظيم تحسيش كاع كيفاش تكوني من المبتلين. حوجي حتى نولي انا في حاجة انا مانيش قدها ولا كيفاه. لا اختي رانا صابرين الحمد لله يا ربي. انا صابرين، ربي قال لك الصابرين وعلى نيتكم ترزقون، على نيتنا نرزقون، صح؟ هو قالها. وبيا وحده قالت لي كاغولين، تعرفي كاين شي بنات في الجزائر كي تخرج مع صاحبها يضربها، وكيجوا الناس يدافعوا عليها ولا. قالت لي زمان كانوا الناس يدافعوا، بصح دروك عرفوا العقلية باللي راهي ربي فيها. قلت لها والله لا يضربها قدام الناس، قالت لي والله لا قدام الناس حبيبتي كاغولين. قالت لي والله لا كاين شي بنات تبغي صاحبها كي يضربها. قالت لي هذا هو l'amour dans l'Algérie، mais يضربني قدام الناس ندير عليها ال live نخرى على جده. حنا قلنا رانا باغيين algérienne، oui mais algérienne agressive non non، انا باغيين algérienne gentille.